بداية أشكر القضاء العراقي على إنصافي، وبالتحديد القاضي رائد مصلح، وأني آسف واعتذر عن أي تصرف بدر مني دون قصد أو تصرف مسيء، وأعيد وأكرر اعتذاري، وبخيل ما يصلي على محمد وآل محمد. وهسه راح أفسر لكم شغلة شغلة من خلال كلامي، حتى لا يكون اكو لا لغط ولا فلان يأول من عنده وفلان يصرح من عنده. بداية أني لا حد تعدى علي، ولا حد يتجاوز علي، ولا حد هاني، ولا حد ساومني، ولا حد استفزني، ولا حد طلب مني شيء. وكذلك أشكر مدير أمن نينوى العميد فلاح جزيل الشكر. ناس تقول غسيل أموال، ناس تقول جهات تدعمه، ناس تقول منو بظهره، ناس تقول هذا بالمخدرات، ناس تقول أخذوه ابتزوه، ناس تقول أخذوه منه فلوس، ناس تقول ساوموه. من فضل رب العالمين كل هاي الأمور ما صارت، ألف الحمد لله والشكر. لا عندي شيء خالف الله ولا عندي شيء خالف القانون، وكل من يحب يجي يستثمر بهاي المدينة ويشتغل بهاي المدينة، المدينة تعم بأمن، الموصل الحبيبة، وأمان واستقرار وازدهار وحركة عمرانية. واحد يطلع يقول لي أنت شلون تقول، شلون ما تخاف لا يبتزوك، شلون ما تخاف لازم جهات ساندتك. لا تعرف ليش أنا ما أخاف؟ لأن القضاء بمدينة الموصل جدا قوي، وبفضل القاضي رائد مصلح المحترم، بفضل قواتنا الأمنية البطلة، وشكر خاص للقاضي رائد مصلح على إنصافي، وشكر خاص للعميد فلاح المحترم مدير أمن نينوى. أخوكم وخادمكم أني، وبخيل ما يصلي على محمد وآل محمد. وكل من يألف من عنده من فضل رب العالمين. أحب أقول لك أني شخص على حد السيف أمشي، لا خالف الله سبحانه وتعالى ولا خالف القانون ولا عندي أي شغلة مسيئة. كان عندي بعض التصرفات ونبهوني عليها، وكان عندي بعض الأشخاص نبهوني عليهم، وبخيل ما يصلي على محمد وآل محمد. وأعيد وأكرر، أي شخص حاب يجي يستثمر بهاي المدينة ويجي يشتغل بهاي المدينة، الموصل تعم بأمن وأمان وازدهار وحركة عمرانية تضاهي كافة محافظات العراق، ال 18 محافظة أقدر أقول لك آمن محافظة هي الموصل بفضل قضائها القوي. وبخيل ما يصلي على محمد وآل محمد. أني واحد من الناس لا حد ابتزني، لا حد عدى علي، لا حد ضربني، لا حد ساومني. اللي شافني منهار ومنصدم والباحة قمت تبكي، هذا شيء طبيعي، لان انا رجال مو خريج سجون وما طاب سجن، اول مرة بحياتي انسجن، ما متعود على هذا الشيء. انا لا ابو مشاكل، لا ابو سين وجيم، ولا ابو قال وقلت، من شغلي على البيت ومن البيت على الشغل. فجدا انصدمت، لا حد ضربني، لا حد تجاوز علي، لا حد ساومني، لا حد طلب مني شيء، بس اني ما متعود على هاي الاجواء، ما متعود. واعيد واكرر، اللي يحب يجي يستثمر بهاي المدينة، المدينة الموصل تعم بامن وامان واستقرار وتطور وحركه عمرانيه وبنى تحتيه. وانا انصح اي شخص مستثمر يجي يستثمر بهاي المدينة، من فضل رب العالمين وبفضل قواتنا الامنية البطلة وبفضل قضاتنا الابطال، الموصل تعم بامن وامان وازدهار. الحمد لله من فضل رب العالمين، لا حد عدى علي. وهسه تقولوا لي شلون انت تطلع تقول عندي فلوس وعندي فلان شيء وعندي فلان شيء، ما تخاف لازم جهات ساندتك، لازم.